السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. كي دايرين؟ كي داير مع هاد الجو؟ بخير وعلى خير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. المهم كما متعودين من يوميات مي لطيفة، واخا كتغيب عليكم كترجع لكم فيديوهات جداد، نتمنى يعجبكم وتشاركوا لنا في اللي باقي جديد معنا في القناة يشترك ويفعل الزر ديال الجرس باش يوصل كل ما هو جديد في القناة، وشكرا لكم بزاف بزاف الخوت. المهم كما كتشوفوا مي لطيفة شاركت معكم هذا العشاء البسيط، حيت كما كتشوفوا هاد الوصفة ديال ما درت فيها بطاطا محكوكه وفله مقطعه وبصيله والقزبور. المهم كتقطعوا كتحكوا بهذيك الحكاكه ديال الثومه، المهم الحكاكه ديالكم الرقيقة. المهم كدير عليها العطريه كما كتشوفوا الابزار والتحميره، المهم العطريه المعتمدة عندكم كتضيفوها عليه. المهم كما كتشوفوا درت بزار ومعلقة صغيرة ديال البصل، ماشي معلقه صغيرة، المهم الربع ديالها، ومعلقة ديال صغيرة ديال التحميره والحرقو العواد والملحه. هذا ما كان بديرهم دروك، وضيف عليهم البيض، بعض البيضات كبار على حسب نتوما شحال ديال quantité درتو ديال الخضر. المهم كتحركوا مع هاد الخضر ديالنا، تحركوا مزيان مزيان حتى يدخلوا كينسجموا لينا هاد الخليط. ومن بعد كنرجعوا للمقيله ديالنا اللي غادي طيب فيه هاد اللي بطيب فيه هاد الطورطيه. المهم كندهنوها بالزبده كما كتشوفوا، هذه ما كتلصقش. المهم بندهنوها بالزبده كاملة، نضيفوا عليها الخليط ديالنا. المهم كما الفيديو راه موضح راسو، ما تحتاج كاع نهضر ولا نقول، موضح راسو براسو. المهم كما كتشوفوا راه كدهن هاد المقيله ديالنا مزيان بالزبده، ولا ما كانتش متوفرة الزبدة ديروا لها الزيت، دهنوها بالزيت وتضيفوا عليها الخليط ديالكم. كما كتشوفوا مي لطيفة راه دهناتها مزيان، غير تفادي وصافي باش ملي بتقلبها تجي دغيا تقلب. المهم راه بتشوفوا المراحل ديالها اللي استعملت مي لطيفة. المهم كما كتشوفوا دابا راه بيت طوال المقيله كاملة تتقادها. المهم هنا كنديروا الخبز ديال المقيله، طرنا شي شوية عشا بسيط بسيط. المهم درنا شي خبيزات بحال هكا، الحاجة ديال الدار كتكون زوينة على ديال الزنقة. المهم كما كتشوفوا هنا مي لطيفة راه ضافت في المقيله ديالها وقادته مزيان. دابا بدي تحطو فوق البوطه يطيب. كما كتشوفوا درت البوطه مهينة، ما درتهاش بزاف، ما درتهاش بزاف طاقة البوطه بالجهد ناقصاها. المهم ونخليها طيب على المهل ديالها، تبان لكم نشفات من الفوق وكنقلبوها. كما كتشوفوا هنا من بعد ما نشفت لينا من فوق طابت من التحت، وبنقلبوها للجهة الاخرى. المهم شدات الطبيله الصغيرة وقلبات هاد الطورطيه، شتا كما كتشوفوا راه جات طايبه من التحت تبارك الله ما شاء الله. المهم انا من بعد كتشد مطيشه ديال الحوك ولا مطيشه ديال الدار، كطيبيها وكتحكيها، كتحكيها وكطيبيها وديري العطيره نتوما العطريه وطيبوها. المهم ولا غير مطيشه ديال الحك، مطيشه ديال الحك ولا هذيك الطوماط اللي كتكون كتشراها واجدة. المهم كتضيفوها من الفوق وكديروا ليها الفرماج ديال الساندويتش ولا فرماج الاحمر، راه كيجي تبارك الله ما شاء الله زوينة. والله الا الطريقة اللي دارت مي لطيفة زوينة وطايره، جا زوين تبارك الله ما شاء الله وكيشبع. واخا تشوفوا زعما تقولوا هذا ما يشبع، كيشبع تبارك الله ما شاء الله. والله كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا، ونتمنى يعجبكم هذه الوصفة اللي عطاتكم مي لطيفة، ونتمنى تجربوها وتردوا لينا الاخبار كي جاتكم. كتكون زوينة، نتوما جربوها وردوا لينا الاخبار، كتجي روعه لا في الشكل ولا في المذاق. تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب، فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا. المهم، بعد ما دارت امي لطيفة الفرماج، دارت هذاك الفريماج ديال الساندويتش ودارت عليه، حكات عليه شوية الزعتر ودارت عليه شوية المعلقة ديال زيت العود، وخلاتو دابا باش هذاك الفرماج ديالها يذوب، غير يذوب شوية ويذوب على هذيك التورتيه، طيب من التحت هي واحد شويه، صافي، وغادي نقطعوها وبالصحه والراحة عشاكم. ولا هذا عشاء بالنسبة لينا، حنا درنا عشاء حيت عشاء خفيف، درنا العشاء كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في القناه. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنة. ايوا هذا هو الشكل النهائي ديال التورتيه ديالنا، كتجي على هذا الشكل ملي كنقطعوها، كتجي طايبه وزوينه ومحمره تبارك الله، وكتحمر الوجه. شفتوا كي كتجي زوينة طايبه من الداخل. وشكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي. يلا بالسلامة عليكم الخوت، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا.